Tous les matins, 7h, 9h, Imad la radio sur Shada FM. Très bien les amis, d'abord je suis Radim Chouchou, le top 5 ديال هاد الصباح. Oui, top 5 اللي كيهضر على le chant. Le top 5 du jour. Elle a chanté comme le chant parce que le week-end aux États-Unis, 6 femmes ont été arrêtées. علاش؟ Parce qu'elles ont chanté mal. لا سي با سا يونس ديال وين ما عرفتش. ما عرفتيش نو. ما يمكنش ما عندك حق تقول ما عرفتيش كتخلص لا كتخلصها يمكن الوغ دونك سي فام اون شونتي مال حيت وكان عندهم شي مشكل في لافوا ما كلاوش سي مزيان با شونتي ما فهمتيش tu es hors sujet tu étais déconnecté Ah في ouais, دو ستاندار كانوا كيغنيو في شي وقت ماشي هو هذاك. كانوا كيغنيو لا مازال ما فهمتوش سي aux États-Unis 6 ديال العيالات ont été arrêtés علاش كانوا كيغنيو علاش لا؟ هادشي à Stanford في الولايات المتحدة الأمريكية. هاد لي À quelle femmes ont heure, été ça arrêtées À quelle علاش parce qu'elles ont agressé ياك واحد la chanteuse de karaoké حيت ils ont trouvé sa voix خايبة بزاف donc قتلوها بلاصة. Je suis tout à fait d'accord. Voilà. C'est On pour ça devrait faire ça à tout le monde. علاش جيت هاد الصباح قلت لكم pour éviter هادشي كامل نعطيكم لي 5 سيل كيبينوا بأنكم vous êtes pas terrible, c'est-à-dire la voix ديالكم ماشي هي هذيك. Le top 5 du jour. نمشيو ديريكتومون نشوفوا لو نيميرو 5 ديال هاد الصباح هذا بأنكم ما كتغنيوش مزيان. Numéro 5. ملي كتبداو تغنيو لي جون كومونس à secouer la tête pour préparer باش يعطيكم un coup de boule. Numéro 4. ملي كتبداو تغنيو في وقت الغداء même les gobelets en plastique se brisent. Voilà. Numéro 3. آخر مرة غنيتو الوالدة ديالكم joyeux anniversaire ولا un peu de sang qui sort de son nez, ses yeux خرجوا et puis elle a vomi, elle a dit ta mère tombée dans l'enfer. Numéro 2. Hier درت واحد لو كونسير في سان فرانسيسكو 300,000 واحد بوندو. Numéro 1. لا سول فوا اللي غنيتو فيها في الدار البيضاء السيمانه اللي فايته في عين دياب تسونامي سي ديريكت داك لو ميني تسونامي اللي خرج سي دو ا فو فوالا لي الغنى. اكزاكتومون دونك بور ايفيتي هادشي سمعوا هادشي باش ما تحاولوش تبقاو تغنيو. خذوا رشيد من جديد. صباح الخير رشيد. صباح الخير سيدنا. ولا باس وكي داير ولا باس عليك وتركي ما الله يحفظك. كي داير صافا رشيد؟ الحمد لله الله رشيد. يبارك فيك. طلق سخونه رشيد طلق سخون. رشيد العاب اخويا واطلق سخون. طلق سخون اخويا طلق سخون. رشيد صباح الخير. الله قول لي رشيد اشنو نهضرك لاباس عليك. ترجع للور رشيد بلاتي. ولا باس لا باس رشيد لا باس. والله حظك ودا سيدنا. واش كتعاود كي دايره جديده؟ والسلام عليكم بزاف. والسلامه جديده وتوحشاكم. وكي دايره دكاله. رشيد اخويا الوغ ما خليتيني ما نقول اش بان لك في لي فام ماتيرياليست العيالات اللي متبعين الماديات ضحك او بسم الله ورجع. وي رشيد موضوع ديال لاباس عليه واللي ما لاباس عليه. عماد انا كنسمعك رشيد كنسمع كمل تيتوا عماد. وي انا هنا غتجي عندنا جديده. نجي اخويا مرحبا. كاينين حاج العيالات اخو كيتفلوا على الرجال والرجال كيتفلوا على العيالات. وعلاش واش الماديات جاب الماديات في هذا الشيء يا رشيد؟ نعم خويا الماديات يا رشيد. دابا المراه اللي كتشوف الراجل خصو يقعدوا الطوموبيل والدار والفلوس عاش تقدر تتزوج معاه. اش بان لك في هذا الشيء؟ مشكله خاصنا تدوي ديال هادشي ديال الجرحى صعيبه باش تداوى خويا عماد والله العظيم. مشكله رشيد ناري رشيد اسمح لي اخويا راه الماء برد شويه خصني نخرج. وعماد سي باغي طوا جديده فيها مشكله وفرنسا فيها مشكله والمغرب كله فيه مشكله. وانت مشكله رشيد. رشيد شكرا بزاف اخويا رشيد خلينا اخويا الصباح. Imad la radio sur Shada FM. Les astuces malines de Leïla. L'astuce Tania, je vais vous parler comment on peut retirer un petit morceau d'El Sarout, les Harresto dans la serrure. Ça arrive. C'est justement votre problème, enfin c'est votre clé de salsette dans votre serrure, mais surtout ne paniquez pas, ne forcez pas, blamet darbo, tout ça, ça ne servira à rien. Alors, قبل ما تعيطوا un serrurier,
Ouais, d'accord. هذاك le serrurier. Donc, جربوا quelques astuces que je vais vous dire justement là maintenant. Il vous reste un morceau de clé de fil décom. الباب مازال ساد. Vous allez prendre le morceau de clé وغادي comment on dit بركو غادي تبركو. Donc vous allez enfoncer Voilà. dans la serrure. اللي مهرس فيها النص الآخر. Il y a fait une vous avez dans votre main la moitié de la clé, vous allez faire pression, vous allez pousser un petit peu et vous allez essayer بشوية de faire tourner. هذاك غير باش الباب يتحل. كي درتي لها؟ السيرو تهرس. دونك انا داك النص ديال السيرو نحاول نخشيه ثاني Parce que normalement كيتهرس mais il s'enfonce pas complètement. هي كيبقى النص لداخل والنص تبقى عندك في يديك. Voilà, donc avec النص اللي عندك في يديك, tu vas faire un petit peu pression وتدور. Justement. Mais tu peux faire aussi de la technique avec la colle forte, c'est-à-dire un petit peu de colle forte sur le bout de la clé. Tu vas appuyer un petit peu, faire un petit peu pression sur la serrure pour coller les deux morceaux. Rester les quelques minutes, 2-3 minutes, pas énormément pour pas que ça bloque aussi le mécanisme. Pour ça, c'est vraiment juste pour essayer d'ouvrir la porte à l'intérieur. Si votre porte elle est ouverte, ou comme toujours le morceau de clé qui est bloqué dans la serrure, un aimant, c'est-à-dire un aimant assez مغناطيس بالعربية. D'accord. العيار بالدارجة. D'accord. Un aimant en français. Bonjour, enchanté. Magnet en anglais. Donc vous allez prendre un aimant qui doit être un petit peu puissant. Vous allez appuyer sur la serrure, comme ça la clé elle va remonter. Vous allez essayer de la remonter pchouya et avec une pince à épiler, vous avez essayé de la retirer tout doucement, sans essayer évidemment de bloquer tous les petits mécanismes. الخيبة هي كان داك السيرو كان ديجا داير, ما يمكنش تخرجها بلا بانس. وي. إلا كان السيرو ديجا داير. Eh ben, Désolé, je te complique un petit peu les astuces. Mais Non, alors à ce moment-là, après c'est un petit peu compliqué à expliquer. Vous avez juste besoin d'un tournevis plat et d'un trombone. Alors tous les petits trucs pour attacher les feuilles. Vous allez prendre un trombone et un tournevis plat et vous allez essayer de faire tourner le mécanisme. Mais bon, après, c'est des techniques un petit peu plus compliquées, donc je ne vous conseille pas d'essayer ça chez vous, parce qu'à ce moment-là, la serrure rataresse pour de bon. Moi, j'ai juste quelques petites astuces pour vous aider à débloquer le petit morceau de clé, les kaikons bloqués. D'accord. C'est tout. Merci beaucoup, Mario Bros. Merci. Donc, vous pouvez retrouver les astuces sur la page Facebook d'Aymet Fla Radio, la Dial Shada FM. غنمشيو ديريكتومون نشوفوا لاستيوس جيك ديال الصباح مع يونس ديال الويب وديال الانترنت. وي دونك لاستيوس دونك عندي لكم هذا الصباح ان سيت ويب اللي كيعطيك ان اوتي على ود لي ريزو سوسيو اللي عندك فيسبوك تويتر جوجل بلس انستغرام, يقدر يجمع لك اون فيش داكtualité كيبقى يصيفطها لك كل صباح. هادشي عندنا بشحال هكا كيجمع هو كيجمع لك اون فيش داكtualité كيصيفطها لك باغ ميل, بحال كيوصلك لي نيوز, بحال كيوصلك اخبار. داكور. دونك كيجمع لك دوك لي زارتيكل اللي فيهم اللي كيدوروا بزاف, دوك لي زارتيكل اللي فيهم لي كومونتير بزاف, لي لايك بزاف, هذاك كيجمعهم لك في ان سول ايميل. وي كيصيفطهم لك كل صباح, كيصيفط لك اشنو واقع, بحال اون فيش داكtualité جورنال. حيت دابا جورنال ديال الريزو سوسيو ديالك. حيت دابا كاين في التليفون نورمالمون كاين هاد القضيه هادي اللي كتعطيك لاكتواليتي كامله اللي كاينه كو سوا في كاين دي زابليكاسيون بيان سور, كاين بزاف ديال لي زابليكاسيون, عندك الصح. مي هذا سي ان سيت ويب اللي كتصيفطهم لك باغ ميل. فابور هادشي فابور سي غراتوي. كتعطينا لادريس. دونك كورات دونك سي يو ار ا تي او كورات بوان ام او بوان مي بوان مي. وي داكور. هادشي منين هادشي بوان ام او سي كل دوله؟ بوان ام او سي بوان ام او. سي بوان ام كتاخذها الا بغيتي بوان ام اي واحد يقدر ياخذها. دوله سي با سبيسيفيك لشي دوله. وي تقول شي حاجه ليلى كاين. Donc en fait, il bosse pas vraiment, puisque son logiciel lui envoie directement ces buzz, lui envoie directement. Tiens, regarde, c'est ça, t'as vu ce qui tourne, t'as vu ce qui est en train de se faire liker. Donc, le web, il installe des applications, les تخدموا عليه. Exact. Ça, c'est intelligent. تحتي راسك يونس. ما كاينش مشكل, حتى في الشهر غادي نقولوا ليه دوز حدا البنكه, دوز وشوف وسير. Tous les matins, 7h, 9h, IMAT Fla Radio, sur Shada FM. Faut d'abord نمشيو ديريكتومون نشوفوا les news people مع فدوى دو ستاندار. دونك دابا غادي نهضروا على نجوى كرم وملحم بركات, ومن بعد غادي نهضروا على الاخبار اللي جات من مورا الاخبار اللي قلنا نهار الجمعه ديال جاستن بيبر. شكرا بزاف فدوى, ميرسي ا دوما. السلام عليكم. دونك الخبر دابا
على العلاقة العاطفية اللي تكشفت مؤخرا ما بين نجوى كرم وملحم بركات. ملحم بركات اللي اعترف بهذه العلاقة لمجلة سيداتي وعطى التفاصيل ديالها للجمهور، الشيء اللي خلى نجوى كرم ترفع عليه الدعوة ديال التشهير وما تنازلاتش عليها حتى تدخل الصديق صاحب ملحم بركات، وهو رجل أعمال معروف بزاف لبناني، واللي حل المشكل فاش عطى شيك ديال 300,000 دولار لنجوى كرم باش تنازل على الدعوة. وغير تنازلت هي على الدعوة، ملحم بركات رفع دعوة مضادة على خو نجوى كرم بالتهمة ديال التهديد بالسلاح. مرونه هذه القضيه عندهم. لا ملحم بركات فينالمون يي با فاسيل، ما سهلش. كتعرفي خالد؟ شاب خالد؟ لا خالد. شكون خالد؟ انا ما عرفتش بركات. زعما واش غتصدقوا خالد بركات. لا صافي. هذا لكم على جاستن بيبر. لا نيوز دابا غادي تجيكم على الخبر اللي هضرنا عليه نهار الجمعه اللي فاتت. ولي نذكروا شنو هو الخبر اللي كان الجمعه اللي فاتت. كان جاستن بيبر داز في المحكمه ديال لي زيتازوني وغادي يحيدوا ليه الفيزا ديالو ديال الميريكان. ديال الميريكان. دونك لارتيست كنديان جاستن بيبر كنا قلنا انه توقف اون غارد افو فاش لاح البيض على الدار ديال الجيران ديالو. تبين من بعد انه دار داكشي من بعد ما تعاطى لواحد الخليط ديال المواد المخدره هو والاصدقاء ديالو. الشيء اللي خلى يكون شي تعرف شي مغربي تما لقاو عنده شي معجون لا لقاو عنده دي سبستانس اللي ما عرفوش. مادو دو ليكستازي دي غاتو ان بو حلويات الخطيره. حلويات خطيره. إيماد في الراديو sur Shada FM. دابا غادي نهضروا على هذا لو سوجي ديال لا كريز اللي كاينه اللي كيحسوا بها. دونك الحكومه المغربيه ارتأت باش خصهم يلقاو كيفاش يدخلوا الفلوس. دونك ولات واحد الضريبه على الاكسجين ولا كتخلص على لا كونسوماسيون ديال الاكسجين ديالك في راس العام. تحسبوا لك شحال. وي Non mais comment est-ce qu'ils peuvent savoir toi combien est-ce que tu as consommé? Parce que les sportifs ils doivent payer beaucoup plus. Les sportifs. كيترينيو bien sûr, ils respirent beaucoup plus. والغلاط ولا يدوني فوق كبير لا اكثر من الناس اخرين. غادي نسمعوا خرجنا سولنا المواطنين شنو بان لكم في هذه القضيه. غنشوفوا لا رياكسيون ديال الناس. بون بيرسونيلمون لا سوسيتي بارفوا كتامبوزي شي حوايج اللي هما يعني من الحق المواطن. ما انا جو تروف با كو لوكسيجين زعما شي حاجه اللي خاصنا نخلصوها. داكور ماشي مشكل. نشوفوا هذه القضيه يعني نشوفوا التدخل الثاني. انا كنعتقد بان هذا الشيء ماشي معقول، لحقاش دابا الناس كاينين شي ناس اللي بزاف باش كيخلصوا الماء والضوء عاد باش غيبداو يضربوا الحساب انه خاصني نخلص حتى الفاتوره تاع الاكسجين اللي ولا بد انا خاصني نتنفسها. لما تنفستهاش غادي نموت. يعني هذا الشيء ماشي لوجيك انه نعاودوا نخلصوا حتى داك الاكسجين اللي كنتنفسوه. انا لما كانش عندي الفلوس نموت. هادشي ماشي لوجيك. موتي الناس كتعارض هذه القضيه هذه. نشوفوا تدخل واحد اخر. بالنسبه لي انا كنعارض هذا الشيء حقاش اللي بغاو هذه الخدمه يديروا هذوك الناس اللي كيستهلكوا هذا الشيء بزاف. اما الناس العاديين كاينين اللي ما عندهمش الظروف مناسبه وما خاصهمش يديروا هذا الشيء. وشكون لا الناس اللي كيكونسوميو اكثر؟ لي سبورتيف. تو بارلي دي سبورتيف. داكور غادي نشوفوا عاوتاني تدخل واحد اخر. nous avons tous زعما ان جونغ دو بومون وعاد ماشي غير لا بيرسون بوحدها اللي كتستهلك الاكسجين. باغ كونطخ كاع لي زيتر فيفون كاع فهمتي. دونك ما غاديش تقولوا ان اون انسيكت بو بايي لوكسيجين ولا ان انيمال بو بايي لوكسيجين. داكور. ودابا شبنا الحيوانات دابا parce qu'ils تما شي كونسوميو. Ils consomment l'oxygène. وي دونك تا خصهم يخلصوا. Même les arbres et tout ça, les plantes, je suis tout à fait d'accord. D'accord, parfait. OK. Je suis contre ce droit parce que l'oxygène c'est quelque chose de naturel que tout le monde peut respirer. C'est un droit. Sans oxygène on peut pas vivre. C'est pour ça. D'accord. Donc comme le sujet كان الناس يخلصوا la consommation ديالهم ديال الاكسجين. Non mais moi sinon j'ai une solution, on arrête de respirer. Tout simplement. Exactement. Bah voilà, on paye comme ça on paye pas. فدوا دو ستاندار انت اللي كنتي اون فاس ديال هاد الناس هادو. شنو كانت ملي كيجاوبك كيفاش كنتي كتشوفي في هاد السيد هذا الولد السيد اللي كتجاوب كنحني راسي ياك وما كتبقايش كتقطعي النفس ما كتبقايش تنفسي. Rendez-vous demain matin à 7h avec Imad Kotbi et toute son équipe.